بيتي، شو مالي أهلي دافعوا عني؟ ما فيش أربعين تقبريني؟ لك يخرب بيته من حاله، لك يبوس إيده وشه وقفه ويشكر ربه إنه قبلنا نعطيه إياكي. ليكي وليه لطفية؟ يا ويلك ويا سواد ليلك إذا بتورجيه ضفرة لسعاد، بدي إياه ينط ما يحط وينطف قلبه على ما يشوفها. لا وكلكم ودرتي هي الشرشوحة كوم تاني، كل شي عم بيصير معي من تحت راسها. لك عم بدك تحكي لي كل شي، لأنه ما بتجي النقاصة غير من قليل الأصل. بدها يعني كنس واطبخ واغسل وقوم بشغل كل البيت وست الحسن ملقحة ومرتاحة، قال شو يا بعدي حبلة ما بصير تتحرك. ليش تقبريني؟ يعني هي على راسها ريشة؟ ولا هي بنت السلاطين وانتي بنت العبيد؟ خلص لك امي حاجة تبكي، الله يرضى عليكي لك امي، رح ينطف قلبك من كثر البكاء. تعي تقبريني تعي، وإلك علي خلي عصام وامه يبوسوا صربيتك لترجعي. تعي تقبري قلبي، تعي تعي فوتي. هي بعت لي 100 حمى على هالبنت، شو حظاتها علاج؟ مفروض وحدة مثل هي تنحمل على كفوف الراحات، لك تنحط على الراس من فوق وشو ما تطلب ينقل لأمرك مطاع. يي لك حورية من الفردوس بيعاملوها المعاملة بتتقرم القهرمة هي. شبك مانك سمعاني؟